ازيكم؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا خاصيه الجرس علشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديده، وتعملوا لايك وتشاركوا الفيديو مع اصحابكم. النهارده بقى نعمل حظاظه. مش سهله ومش صعبه برضه يعني. ما علينا، يعني هي هتكون مجهده شويه، لكن هي بصراحه هتطلع معانا جميله جدا. هنعمل حظاظه علم فلسطين. طبعا الباترون اهو. زي ما انتوا عارفين ان هو بيبقى في الفيديو بتقدروا تاخدوا سكرين شوت او لقطة شاشة وتحتفظوا بيه عندكم. كمان هتلاقوه على القناة في المنتدى او الكوميونتي. لو حد عامله انجليش بيكون اسمه الكوميونتي. هتلاقوا برضو صورة الباترون ده، برضو تاخدوا سكرين شوت على طول اللي يريحكم يعني من الفيديو او من المنتدى زي ما تحبوا. هنستخدم بقى الخيوط قد ايه؟ معانا 12 خيط، 4 اسود، 4 ابيض، 4 اخضر، كل واحد طوله 80 سنتي. ومعانا خيوط تاني ملفوفين على ورق. عندنا احمر طوله 3 متر، وعندنا الاخضر 6 متر، ابيض 6 متر، اسود 6 متر. هيزيد منهم معاكم يعني، هو بس احنا ايه هناخد الخيوط بزيادة شوية علشان نبقى كل الالوان عن يعني يبقى الحجم كبير معانا، علشان تطولوها بقى تقصروها براحتكم. كمان علشان الحظاظة دي بتطلب كتير من الناس، اللي يعني في حد بيحب يشتريها سواء ليه او هدية مثلا لاصحابهم او كده، فتبقى الخيوط وانتوا شغالين بزيادة معاكم علشان ما تأثرش معاكم في الشغل وتضايقكم. انا عايزاكم بقى ايه، تعملوا لكم كده كوباية قهوة، كوباية شاي، نسكافيه، يعني ايا كان الحاجة اللي بتخليكم فايقين كده ومظبطين، وتقولي بقى عشان ايه نركز كده. جبتوا الشاي والقهوة؟ يلا نبدأ. بصوا بقى هنعمل ايه في البداية. طبعا احنا عارفين طريقة الباترون ده بنمشي معاه ازاي، زي ما اشتغلناه في حظاظة القلوب وفي سلسلة الفلامينجو وبرضو في اساور الاسماء. هتلاقوا فيديو حظاظة القلوب والفلامينجو في اخر الفيديو، تقدروا تضغطوا عليه يشتغل معاكم على طول. وكمان هتلاقوا الفيديوهات منظمة بالترتيب في سهم صغير تحت الفيديو وفي اول تعليق تحت الفيديو. طبعا احنا بنمشي في الباترون ده رايح جاي. الاول هنعمل 5 صفوف بالشكل ده كده، 5 صفوف رايح جاي. هنجيب اللون الاحمر اهو، طبعا ده ايه بنخلص بيه المثلث، وبعد كده دوره بيبقى خلص معانا، مش بنعمل بيه اي حاجة تاني خالص، بس في البداية هنشتغل بيه عادي اهو. طبعا بنجيب الطرف بتاعه زي ما احنا عارفين وبحطه كده من تحت، وبعدين بربط ربط عادي خالص اهو. ابتدي اشد لحد فوق بنفس الاتجاهات لحد اخر خيط عندنا، لحد اخر خيط في اللون الاسود هنمشي معاه بنفس الطريقة. دي 1 وادي 2. تمام. كل الالوان اللي عندنا. حظاظة دي ليها طريقة تانية بباترون تاني بس اصعب شوية. وكمان لما بتخلص بتبقى الزوايا بتاعتها مش متساوية، يعني بتبقى متعوجة كده من الجناب، بيبقى شكلها مش لطيف. كمان بتاخد وقت طويل جدا عن الوقت ده، هي دي برضو بتاخد وقت، لكن الطريقة التانية بتاخد كمان وقت اطول، ومش بتدينا النتيجة العظيمة يعني في الاخر، لان زي ما قلتلكوا الزوايا بتاعتها مش بتبقى متساوية من الاجناب، فشكلها بيبقى سخيف جدا بصراحة. تحس ان هي ايه يعني شغل كده مش متمكن ومش لطيف. فانا بصراحة ما حبيتهاش يعني، لقيت دي كمان افضل واحسن من حيث المقاسات في النهاية. طبعا بنمشي اهو بالخيط لحد الاخر خالص اهو. طبعا بعد ما مشيت كده لحد الاخر برجع
بالعكس كده زي ما احنا متعودين في حظاظة القلوب، وعملناه برضو في سلسلة الفلامينجو، ان احنا بنمشي رايح جاي. هرجع بنفس الطريقة دي. ده طبعا هي في البداية هتحسوا ان هي متعوجة شوية، بس قشطة يعني عادي. ده بس في الاول خالص. طبعا احنا بنعد من الزاوية دي، بنعد 1 2 والكلام ده. من الزاوية اللي هي بتبقى عاملة زي القوس ده بنحسبه صف 1. نبتدي برضو نرجع بنفس الطريقة عادي خالص في كل الاتجاهات، في كل الخيوط. مم. عشان احنا هنعمل 5 صفوف زي ما قلت لكم. نعمل 5 صفوف زي ما موجود هنا، 5 زي ما موجود هنا. يعني عمالة تتعوج وزعلانة مننا شوية، بس مش عارفة معنى. بس ايه، اوعوا تتهزوا، كل ده بيتظبط والدنيا بتبقى تمام. مهم. لطيفة خالص وشغلها بسيط، بس بتاخد وقت، مش هكذب عليكم يعني يا جماعة. مهم. نفس الاتجاه اهو، وارجع اهو وانا بعمل الصف التاني اهو. بنبتدي نرجع بنفس الاتجاه عادي خالص. ادي اهو ال5 صفوف اهو. طبعا زي ما قلت لكم بنعد من ناحية القوس ده، بنحسبه 1 اهو، 1 2 3 4 5. عملنا 5 صفوف زي ما عندنا 5 اهو، من هنا رايح جاي زي ما حسبنا. طيب دلوقتي بقى احنا هنبتدي ندخل الالوان اللي هي الاخضر والاسود. هندخل 2 باللون الاخضر، وهنمشي 8 باللون الاحمر، و2 تاني باللون الاسود. يعني زي ما احنا شايفين الباترون بنمشي معاه بالظبط. هنجيب اللون الاخضر اهو علشان ندخله في الخيوط ونعمل 2. هنجيب الطرف اهو بتاعه، وهنيجي عند بس الاول احنا نسينا حاجة. هنجيب الاحمر ده ونروح مطلعينه من تحت الخيوط كلها. لازم الخطوة دي نعملها، ولازم نشد الخيط جامد جدا تحت الخيوط كلها، علشان زي ما احنا عارفين ما يجيش يفضل طالع نازل من تحت الحظاظة ويبقى شكله رخم معانا. نشده جامد. هجيب بقى الطرف الاخضر اهو، وهروح مدخلاه في اول واحد خالص هنا، وابتدي اربط ربطتين عادي جدا. ربطة والتانية، طريقة الربط اللي احنا متعودين عليها زي ما عملنا في البداية خالص بالخيط الاحمر. واشد جامد اهو لحد فوق. طبعا انا كده ربطت في اول واحد، في اول خيط. همسك الخيط التاني وهربط فيه برضو. تمام، ادي ربطة برضو، ادي واحدة وادي التانية. كده ربطنا ربطتين. طبعا هي صغيرة جدا مش هتبان معانا قوي لان احنا لسه شغالين على خيطين بس. خلاص انا كده ربطت وخلصت. هجيب الاخضر من تحتيهم كلهم، اشد جامد واحدفه خالص لحد بره زي ما تعودنا في سلسلة الفلامينجو وحظاظة القلوب. ربطت الاتنين الاخضر، هعمل بقى 8 باللون الاحمر عشان ما نتلخبطش. هنفصل 2 اهو على الجنب علشان يبقى ال8 قدامنا ونشتغل عليهم. هجيب الاحمر اهو بعد ما خرجته تحتيه، واعمل 8 باللون الاحمر. مم. احنا كده ايه بنصغر شكل المثلث، لان احنا عارفين طبعا ان هي حظيرة علم فلسطين فيها مثلث. فاحنا كده بنعمل ايه، بنصغر شكله علشان نبتدي بقى نسيب اللون الاحمر خالص ونشتغل بقى على الثلاث خيوط التانيين بس. خلاص احنا كده خلصنا الاحمر في ال8 بتوعه. هنجيبه من تحت الخيط نطرده بره خالص، مش عاوزين اهو. طبعا المرة دي هنشتغل بقى اسود. احنا هنربط بمين؟ هنربط اسود. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب اهو الاسود
ونحطه تحتيه برضو، لان احنا قلنا هنعمل 2 باللون الاسود زي ما موجود في الباترون عندنا. طلع لحد فوق الطرف اللي هو بتاعه ده هطرده بره معاهم من الجنب ده. طبعا انا ربطت في واحد اهو، احنا محتاجين نعمل ايه 2 اسود زي ما موجود هنا. ربطت في واحد، هربط في الخيط التاني. طيب خلاص كده انا ربطت الاسود. طيب بصوا بقى، احنا ربطنا الاسود اهو واحنا رايحين كده. هاجي وانا راجعه بقى اهو من ناحيه اليمين هعمل ايه 3 باللون الاسود بنفس الاسود اهو. انا مش هوديه في اي حته، هو عندي اهو 3 بالاسود من هنا، 3 خيوط اهم علشان اربط فيهم باللون الاسود. وكل مره ربطتين عادي زي ما احنا متعودين اهو. نبقى ان انا رسمت الباترون ده حته حته يا جماعه. يعني هو الاول انا كنت شفته على النت صراحه، كان 3 يعني بدل الاربع خيوط، بدل قصدي 12 خيط كانوا كل واحد 3. بس كانت بتبقى رفيعة ومش ظاهرة برضو قوي، لما عملتها بقى اعرض كده بقت احلى بصراحة وشكلها اوضح. خلاص انا كده ربطت الاسود اهو في ال3. هخرجه من تحت الخيوط، مش عايزاه اشد جامد جدا زي ما اتعودنا اهو. هنربط كام 6 باللون الاحمر. اجيب اللون الاحمر اهو، اوكي، ونجيب 3 اخضر. طبعا انا فصلت ال3 الاخضر عشان نربط في ال6 الوان اهم على طول. كده ربطت اهو الاحمر، اخرجه بره مش عايزاه اهو. وهجيب بقى الاخضر اللي انا كنت طرداه تحتيهم، هجيبه من تحت الخيوط كلها اهو، علشان هنعمل ايه 3 باللون الاخضر من هنا برضو. ال3 اهم انا سايباهم اهو. نجيبه اهو، نعمل ايه طيب. كده انا ربطت في ال3. وانا راجعة بقى المرة دي هعمل 4 باللون الاخضر اهو. احنا عملنا 3، لا المرة دي هنعمل 4. الاخضر انا سبته اهو، ما وديتهوش في مكانه اهو، ما وديتهوش في اي حتة علشان هرجع بيه في ال4 خيوط دول اهو. هنربط عادي خالص في ال4. تمام كده ربطت الاخضر في ال4 اهو. المرة دي بقى عندي ايه 4 باللون الاحمر. يبقى هودي الاخضر اهو، هطرده اهو تحتيهم كلهم مش عايزينه، طلعه لحد فوق خالص اهو. اجيب بقى اللون الاحمر علشان هربط بيه كام 4 اهو. ادي واحد، خلاص بقى ربطته، اخرجه اهو. وبعدين بقى هنعمل ايه ربطته، يبقى هربط كمان اهو 4 بالاسود. هجيب الاسود اهو من مكانه تحتيهم كلهم اهو، واربطه في ال4 الاسود دول. زي كده يعني الموضوع اهو ايه، الدنيا ماشيه اهي معانا سلكه اهي. حتى بصوا هي الاول كانت زعلانه مننا ورايحه يمين شمال، اهي اتظبطت اهي وبقت بنت ناس اهي. خلاص اهو ربطت ال4. طبعا وانا راجعه هرجع بيه 4 اسود برضو زي ما عملت اهو. نرجع بكام، نرجع ب4 اسود اهو، ماشي اهو. طيب كده ربطت ال4 الاسود. هنبتدي بقى ندخل اللون الابيض اهو. هربط واحد بس باللون الابيض وبعدين 2 باللون الاحمر. ادي الابيض اهو، خيط واحد بس، همسك واحد بس هربط فيه ايه الابيض اهو.
اهو نزقها كده لحد فوق خالص زي ما اتعودنا. اهو هطلع الطرف التاني ده بره، مش عايزينه. خلاص كده. طيب ربطت الابيض هخرجه بره تحتيهم عشان انا ايه هربط دلوقتي بالاحمر، انا مش عايزاه هو. خلاص يبقى هجيب اتنين باللون الاحمر اهو، نجيب الاحمر اهو من مكانه و ماشي برضو من تحت البيضة دي عشان احنا ربطناها خلاص. هجيب بقى اهو اتنين بيض اهم عشان اربط فيهم الاحمر. يلا يا حبيبي. يعني تقعد تضايقكوا بس شوية لما بنقعد ايه نحرك في الخيوط، بس بعد كده الدنيا بتظبط يعني، وهتبقى ايه الموضوع لطيف. خلاص ربطت الاتنين الاحمر، اخرجه بره مش عايزاه كده. خلاص كده دور الاحمر اصلا خلص معانا، مش هنعمل بيه اي حاجة تاني. خلاص ربطنا الاتنين. هجيب الابيض من مكانه وهربط واحد بس ابيض اهو، جبته. همسك الطرف الابيض ده وهعمل ايه هربطه فيه على طول. دي واحد وادي اتنين، اروح طردها بره. خلاص ادي عندنا ايه بقى اخضر اهو، 4 باللون الاخضر. كده احنا هنشتغل بقى خلاص بالثلاث الوان بتوعنا. خلصنا المثلث وخلصنا منه. نبدأ بقى نشتغل ايه بهدوء كده خالص، رايحين جايين مع الثلاث الوان بقى، مفيش ايه اي الوان تاني معانا. خلاص الدنيا هتبقى بسيطة خالص، وهنفضل نودي ونطلع عادي جدا. يعني دي خلاص ربطت اهو. بصوا بقى نوريكم بقى ايه شكلها ابتدى يظهر معانا ازاي. بصوا ابتدى يكون في ايه ملامح اهي شوية اهو. شايفين الاحمر بصوا عامل ازاي من هنا، بنزق كده بتظبط جدا يعني. هي بس لما بتكون لسه الدنيا ايه عاملة شوية، بعدين بنبتدي نزق وبتظبط معانا. انا هشيل بقى الاحمر، انا مش عايزاه. نقص الاحمر كده من هنا زي ما احنا عارفين بنقص ازاي اهو. هقصه من الطرف كده، انا مش عايزاه بدل ما يقعد يخيلنا بقى ويضايقنا. هقصه والسعه وارتاح منه. ماشي اهو. اهو الطرف بتاعه اللي هنا برضو احنا مش عايزينه خالص، نخلص منه على الاخر. بس كده اشتغل عشان ايه يلا يا حبيبي، علشان ايه يا حلوين نشتغل على رواقه. طيب خلاص كده احنا طبعا كنا رايحين بالاخضر الناحيه دي. طبعا بقى واحنا راجعين خلاص الصف ده كده خلص خالص، واحنا راجعين بقى هنرجع بأربعة اخضر 4 ابيض 4 اسود. هنمشي بقى حظاظه عاديه جدا. نجيب اهو الدنيا ابتدت تبقى لطيفه خالص اهي. خرجوا بره. نجيب بقى الابيض اهو، علشان ايه نربطه في الاربعه الابيض بتوعه اهو. كل ما بنبتدي بقى نربط ونزود في الربط، كل ما ايه الحظاظه بتظبط معانا اكتر. يعني في البدايه تحسوا ان الدنيا بايظه بقى وايه ده وكل الخيوط دي وبتاع، لكن بعد كده الدنيا بتتظبط على الاخر وما بيبقاش فيها اي مشكله خالص معانا اهو. بس بقى بمجرد ما الابيض بيزيد اهو، بمجرد ما ايه بتلاقوا المثلث ابتدى يظهر اكتر، هنربط بقى ايه 4 بالاسود اهو. نجيب الاسود من مكانه، نعمل ايه ونربطه في الحلوين دول كلهم، الاربعة الاسود بتوعه. ماشي كده متفقين اهو.
طيب خلاص اهو. بصوا بقى ابتدى الشكل يظهر معانا ازاي. بصوا، شايفين اهي، ابتدى حتى المثلث يظهر، وابتدى الملامح بتاعتها تظهر معانا واحدة واحدة اهي. طبعا واحنا راجعين بقى هنعمل ايه 4 بالاسود عادي خالص اهو. طبعا بقى ايه يعني، خلاص احنا كده يعني، هي بمجرد ما بنخلص المثلث مش هتحسوا بقى ان انتوا محتاجين تبصوا في الباترون قوي زي البداية خالص، لان خلاص بقى انتوا بتبقوا عارفين ايه ان انتوا خلاص شغالين على الوان معينة ورايح جاي كده، والدنيا بتبقى بسيطة. هو الباترون اهميته في الجزئية بتاعة المثلث، علشان احنا بنقعد ننقص بقى، يعني ننقص لحد ما نخلص المثلث خالص. فدي اهم حاجة ان احنا ايه بنقعد نبص فيه في الاول. اهو نودي الاسود اهو، بعدين ايه نجيب الابيض من مكانه ونربطه في الاربعة بتوعه. خلاص الابيض نوديه بقى تحتيهم، مش عاوزينه اهو. وبعدين هنروح جايبين الاخضر من مكانه اهو، ونربطه في الاربعة بتوعه عادي جدا اهو. نكمل في الاخضر عادي. ربطنا الاخضر واحنا راجعين هنروح طبعا رابطينه في الاربعة بتوعه برضو واحنا راجعين عادي خالص اهو. هوديه اهو، بعد ما ربطته في الاربعة بتوعه هوديه. طبعا بنجيب الابيض اهو ونروح عاملين ايه ونربطه برضو في الاربعة بتوعه. يحفظوا كده ايه كل واحد في الاربعة بتوعه، والدنيا زي الفل، مفيش واحد بيتربط مكان التاني. ذمتكم مش سهلة، طلعت لطيفة جدا. انا عارفة ان في ناس كتير بتطلبها، وفي ناس كتير بتحب كمان تشتريها بقى وتهادي بيها مثلا اصدقائها الفلسطينيين كده. في ناس برضو بتحب تشتريها ليها هي، يعني ممكن مصريين يبقوا عايزينهم ليهم هي ليهم هم يعني. فبصراحة يعني هي بتبقى مطلوبة كتير، وناس كتير بتبقى حابة تتعلمها او تشتريها. 4 بالاسود اهو. انا صراحة كنت عايزة اعملها من زمان، يعني من بداية ما عملت القناة. لكن بقى وقتها يعني ما كنتش متمكنة قوي مثلا آه، في تظبيط الفيديو، يعني كنت عارفة ان هي هتاخد معايا وقت طويل جدا. فما كنتش بعرف بقى اللي هو طب انا هظبط الفيديو ازاي، هفهم يعني هوضحها اكتر ازاي، هخليها كده ازاي. فكانت مشكلة بالنسبة لي في البداية. انما بعد ما ابتدينا بقى نشرح الباترونات وكده، كل ده كان تمهيد بقى لحظاظة زي دي علشان لما نعملها تكون واضحة جدا. طبعا خلاص عملنا 4 اسود. بصوا بقى الشكل ابتدى يظهر معانا ازاي. ابتدى يظهر معانا العلم اهو بشكل بسيط جدا ولطيف. بنفس بقى الطريقة دي بنفضل ماشيين كده لحد النهاية، بنقعد نبدل في الالوان وكل لون بيتربط في الاربعة بتوعه. هي دي الحظاظة بعد ما خلصت اهي. طبعا بقى كل واحد ايه بيقيسها على قد مقاس ايده، عايزين تعملوها اكبر شوية زي ما قلتلكوا. مقاسات الخيوط اللي قلتها لكم هتنفع مع صغير او كبير، هيزيد كمان منه معاكم. فقشطة يعني هتبقى زي الفل. طبعا بقى احنا بنقفلها بالطريقة اللي احنا عارفينها، زي حظاظات القلوب وسلسلة الفلامينجو. بنبتدي بقى نقص الاطراف كده عادي خالص، ونبتدي نلسع بالولاعة. مهم. بصوا بقى لما بنشد الخيوط جامد مش بيطلع عندنا فراغات او حاجة. بصوا تحسوا ان هي من تحت ظهرها بيبقى مظبوط جدا. فلازم شدة الخيوط دي جامد جدا لما بنيجي نحركهم كده واحنا شغالين، لازم تشدوها جامد زي ما قلت لكم علشان الدنيا ايه ما تبصش معانا.
طبعا ايه بقية الاطراف اهي بنبتدي نقصها برضو عادي. هوريكم برضو ايه واحنا بنضفر، علشان احنا مش هنعمل رابطة في النهاية ولا اي حاجة واحنا بنضفر. فنجيب كده ونشد جامد جامد جامد، يعني نمسك اول اتنين اهو ونروح شدينهم جامد جدا. احنا عايزينها تبقى مضمومة على بعضها بأقصى درجة ممكنة، يعني عادي هي هتبقى كده عادي، مش مهم، هي هتظبط بعد ما بنخلص الضفيرة، مش هتفرق يعني كتير. نكمل الضفيرة عادي خالص. تمام. اهم حاجة الشدة اللي في البداية اهو. بصوا طبعا ايه بعد ما اتعملت اهي، شايفين عادي خالص، يعني هي بصوا كانت معمولة ازاي واحنا بنضفر اهي، اتظبطت اهي لوحدها، انا ما عملتش فيها اي حاجة. بصوا بمجرد ما الضفيرة خلصت هي بتتظبط عادي جدا. برضو من الناحية التانية بنفس الطريقة. هي دي الشكل النهائي اهو للحظاظة. طبعا بقى ممكن تطولوها زي ما بتحبوا، يعني ممكن تخلوها حجمها صغير كده، ممكن حجمها طويل زي ما تفضلوا. بس انا عن نفسي يعني انا بحبها اصغر شوية علشان العلم يبان معاها، يعني انا مش بحس ان هو طب هي ايه لازمتها مثلا تبقى بالثلاث الوان دول كده بس، طب ما هي محتاجة المثلث يبان. فانا بصراحة بفضلها تبقى صغيرة شوية علشان المثلث يبان بالشكل ده. بالشكل اهو. متنسوش بقى تعملوا سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا خاصية الجرس علشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، وتعملوا لايك وتشاركوا الفيديو مع اصحابكم.